اقدح زناد محبتي وهيامي، لتشع في أفق الدنا أحلامي، فالورد أينع والبيادر أزهرت، وعلى ضفاف النور وجه هلامي، وتموج الرؤيا يريك مباهجا عذراء، حيث بدايتي وختامي، فمحبتي وقف على آل الهدى، وبحبهم أرقى بكل هيامي. أنا ما وجدت إلى البلاغة منصبا إلا إذا ارتفعت لفوق الهامي، أنا ما وجدت العطر أزكى نسمة إلا بوادي الطف حبل غرامي، أنا ما وجدت الحرف إلا طيعا يستلطف الكلمات كالأنسام. خذني سئمت العيش في زنزانة تقتات روحي في الزورار الصامتين، دارت جهاتي غير أني واقف أرنو لمن صنع المكان مع المكين. يا صرح كل فضيلة جاءت بها رسل البرايا من هدات أكرمين، يا نبع كل كرامة نادى بها آي الكتاب الحق للمستبصرين، يا قاهرا حد الضبا بدمائه ومقلب الدنيا على المستكبرين، يا غصن طه والوصي وفاطم بلواحة غناء للمتأملين، يا ملتقى الدنيا بكل مصيبة العاشقون توافدوا نحو المعين، كأس السعادة يرشفون نميره كالهيم تقبل من صحار المتعبين، يا نغمة عجنت بطي جوانحي لما تزل كالسحر عند السامعين، ماذا يقول الحاقدون وهل لهم شمس تضيء الدرب في حسن الحسين؟ هذه وفود الحب قالت حلمها، أفهل تراها أخطأت درب السفين؟ وأنا من العشق اللذيذ أتيته كي أقتفي سبل الأبات الوالهين، أنا دمعة حرة تفجر حزنها في القبة النوراء تبكي يا حسين، أنا صرخة بين السطور تحولت لحمائم طارت إلى جدث الحسين، يا كل أرض كربلا نحيا بها بل كل يوم عاشر للمؤمنين، فالموت في حب الحسين سعادة والعيش ذل في ظلال الفاسقين.